شيرين عبد الوهاب تتعرض للإفلاس وممنوعة من رؤية ابنتيها. تصدرت الفنانة شيرين عبد الوهاب حديث مواقع التواصل الاجتماعي المختلفة ومحركات البحث على موقع جوجل، وذلك بعد أنباء تعرضها للإفلاس وبيع ممتلكاتها لتدخل تحت خط أزمة جديدة لم تكن متوقعة. إفلاس شيرين عبد الوهاب شائعة تنتشر كل فترة بسبب غياب الفنانة عن الساحة الفنية، وذلك منذ أزمتها المستمرة مع طليقها المطرب حسام حبيب، ولكن أن يصل الأمر إلى بيع ممتلكاتها هو ما أدخل الحزن والرعب على قلوب الجمهور. وأصدر المستشار ياسر قنطوش محامي الفنانة شيرين عبد الوهاب بياناً يؤكد فيه أن ما تم تداوله على بعض منصات بشأن صدور قرار من محكمة الأسرة بمنع موكلته من رؤية ابنتيها هو ادعاء باطل لا أساس له من الصحة ولا يمت للواقع بأي صلة. ويشدد قنطوش على أن هذه الشائعات تهدف فقط إلى الإساءة والنيل من سمعة الفنانة وتشويه صورتها أمام جمهورها. كما أعلن أنه كلف فريق مكتبه القانوني بإجراء حصر شامل لجميع الشائعات والمعلومات المغلوطة التي جرى ترويجها مؤخراً، مؤكداً اتخاذ إجراءات قانونية عاجلة ضد كل من يساهم في نشر أو ترويج هذه الأكاذيب. كما وجه نداء مباشراً إلى السادة الصحفيين بضرورة تحري الدقة وعدم نشر أي أخبار تمس حياة شيرين الشخصية دون الرجوع إلى مصادر موثقة حفاظاً على المهنية.